السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا في صحه جيده في احسن الظروف. المشاهدين الاعزاز والاوفياء، المهم اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال الطرويحه وديال الكحه غزاله، وصفه صحراويه مجربه مع اختي زهور، وكنتمنى تعجبكم. ومازال ان شاء الله وصفات صحراويه كثيره معها ان شاء الله. شوفوا هاد القطيطه مسكينه، كتشوفوا راها مخبعه مسكينه من البرد، راه البرد قاصح بزاف هنا في الداخل اخوتي. ايوا كنتمنى يعجبكم الوصفات ديالها ان شاء الله باش تزيد معنا القدام، ومازال غتعطيكم وصفات ان شاء الله، مازال عندها الجديد، وصفات ديال زياده الوزن، وصفات ديال البرد، وصفات صحراويه مجربه ان شاء الله. وهانتم مع اخوتي، وتبعوا حتى لاخر الفيديو ان شاء الله. عليكم البنات، اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال البرد والترويحه. بالنسبه لهذا البرد هذا، انا هنا عندي البلبوله ديال الشعير، وعندي الفول كنت دايره في الفريغو. عندي هنا 4 دروس 5 دروس ديال الثومه الحمراء. عندي هنا معلقه ديال الزعتر، عندي معلقه ديال الشكنجبير، عندي نص معلقه ديال راس الحانوت اللي هما المساخن، عندي الملحه دائما كتبقى على حسب الذوق، عندي البصله الحمراء ها هي، وعندي هنايا الشحمه ديال الجمل، عندي الزيت البلديه، عندي هنايا معلقه ديال السمن الحار. هادشي كلشي غادي هاد البصله هادي غادي نغسلها، وهادشي كلشي غادي نرميوه، ما نشحرو حتى حاجه. الثومه غادي نقردها طريفات، اللي بغات تحكها تحكها، انا الثومه غنقردها طريفات. البصله حتى هي غنحكها، اللي بغات تحك الثومه تحكها، اللي بغات تقرد البصله تقردها. المهم كيف ما بغيتو ديروا لها ديروها. انا البصله غنحكها، والثومه غادي نقردها طريفات. هانتوما البنات كتشدوا البصله بحال هكا، كتحكوها، تحكوا البصله، تحكوا البصله بحال هكا. هاد الوصفه هادي راه مفيده وزوينه، هانتوما كتشوفوا. المهم حتى كتكملوا البصله، انا بغيت غير نوريكم باش ندير. صافي كنشدوا الثومه حتى هي، قطعوها بحال هكا، قطعوها الثومه بحال هكا، تشدوها تنقيوها بحال هكا. هانتوما صافي، هانتوما تحكوها بحال هكا، اولا تقردوها بحال هكا طريفات هكا. المهم نتوما كيف ما درتو ليها، كيف ما درتو ليها المفعول ديالها زوين هكا ديرها بحال هكا، وتقردوها هكا طريفات. نتوما حتى هي المفعول ديالها زوين، ولا تشدوها وتفرشخوها بحال هكا. غنوريك ديري ليها بحال هكا، ها بالقرعه ديالها بحال هكا. تحيدي ليها كيف ما بغيتي ديري لها، تحيدي ليها القشره ديالها بحال هكا. صافي تلوحيها بحال هكا، صافي وتقشريها بحال هكا وتلوحيها. البصله حتى هي غادي نكملها. بغيتو تحكوها حكوها، بغيتو تقردوها طريفه تقردوها، بغيتو ديروها بحال هكا وتحيدوا ليها القشره ديالها هكا. وملي طيب بالحسوه غادي، هذه الشحمه ديال الجمل حتى هي غتقطعوها هكا طريفات بحال هكا باش تطلق المفعول ديالها. انا هاد الشحمه ديال الجمل راه عندي من العام الاول، جبتها معايا من الصحراء. صافي قطعوا الشحمه ديال الجمل بحال هكا. الا كانت حتى هذيك الدروه حتى هي راها زوينه، انا ما جبتش الدروه، جبت غير الشحمه. هانتوما غنقطع الشحمه بحال هكا. مع هاد الوصفه هادي، مع هاد الترويحه، وكاين اللي ضربوا البرد يشربوها، ماشي غير الكبار، يشربوها الوليدات، حتى الوليدات يشربوها. ودابا ان شاء الله الرحمن الرحيم ندير معكم وصفات اللي هما زوينين، يشربوه حتى 6 شهور، حتى من 6 شهور الفوق يشربوه.
صافي هنايا غندير البنات، هانتوما غندير هنايا قلت لكم عندي معلقه ديال الزعتر، وعندي معلقه ديال شكنجبير، وعندي نص معلقه ديال راس الحانوت. راس الحانوت اللي هو كتمشي لعند العطار كتقولي ليه بغيتي تاخديه، انا يعني من الافضل تاخدوه حتى للدار عندكم ودقوه. راه صافي راه غادي يعطيكم. كاين هاد راس الحانوت هذا فيه شكنجبير عود، فيه الخرقوم البلدي، فيه عواد، فيه النوار او لا النوار ولا شنو النوار ولا شنو نعرفو السميه الاخرى ما عرفتش شنو سميتها، النوار ولا القرنفل. وفيه بزاف، فيه القزبر عواد، فيه القزبر حبوب، فيه كل شيء. المهم راه تلفوا عليا دوك العشوب اللي كيجيب لي الراجل كندقو معمر لي. انا كنشري راس الحانوت مدقوق دائما كنجيبوه للدار وكنطحنو على يدي وكنخليه. مره اخرى ان شاء الله نوريكم دوك العواد اللي كيجيب، وخدنجال وعرق خدنجال بزاف بزاف بزاف. ها هما البنات هانتوما كتشوفوا معايا. انا غنلوح هادشي كلشي هنايا هكا صافي. غنلوح الفول حتى هو، وغادي ندير هذيك الزلافه ديال البلبوله ديال الشعير والسمن الحار والزيت البلديه بلاتي، وعاد نديرهم بلاتي. هانتوما غادي تتابعوا معايا انت. وغادي هاد البصله هادي غادي نكمل ليها الحكان ديالها. يلا ورجع ليك. هانتوما البنات كتحركوها بحال هكا صافي، وكتخليوها حتى طيب. انا هنا كنطيبها انا على العواد. هانتوما كتشوفوا بحال هكا. هذه دابا غنديرها غنشربها انا وليداتي، عندي وليدات صغار وكبار. صافي كنخليها حتى كطبخ، كنخليها حتى كطبخ صافي تطبخ مزيان حتى تحسوا بها طابت. هانتوما غتتابعوا معايا، وملي تحسوا بها طابت عاد ديروا ليها معلقه ديال السمن الحار ودوك 4 المعلقات ديال الزيت العود. صافي زيد جيبي لي نتيا المخطاج، يعني المخطه ديال الكوكوط. انا غنمشي نجيب المخطه. هانا البنات هانتوما هانتوما خضروا لي عويناتكم، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو. الله يجازيكم بخير والله يرحم الوالدين. وانا غنبقى ندير معكم وصفات ديال البرد ديال المراه اللي بغا يولاد، وهذه كاع الوصفات الصحراويه ان شاء الله. اللي بغى شي وصفه يقولها لي في صفا وجدان، في القناه ديال صفا وجدان. المهم وانا غادي نعطيكم ان شاء الله الوصفات. اي والله يسهل الامر، يسهل الامر لكل واحد. دابا خلينا الحسوه ديالنا كطيب. قطعي جا هذا هانتوما زيدي عدي البنات زيدي. هانتوما البنات ها هي الحسوه ديالنا طابت. هانتوما تشوفوها ملي كتعرفوها طابت كتكون دايره بحال هكا. ها والفول طاب. هاد الوصفه زوينه. انا شنو درت هنايا؟ درت واحد 2 مغرفات ديال الدقيق كيجيبها رطبه. هذا الدقيق هذا كيخترها كيجيبها زوينه. هانتوما انا غادي نمشي نزيدها الماء.
شتوما دابا انا نشرب انا وليداتي الصباح، نشربه في الليل حيت يبغيو ينعسوا. نشربه جبانيه جبانيه، كنحط عليهم مع شويه ديال التمر. صافي انا غندير زيت العود، البنات هاد الوصفه راها زوينه، غير جربوها على حساب الترويحه. السمن الحار على حساب الترويحه البنات راها زوينه ومفيده. صافي دابا غادي نخلي هاد الزيت العود يطبخ مع واحد الطبخه مع هادوك 2 معلقات اللي درت ديال الدقيق جريتهم صافي، ومعلقه ديال السمن الحار صافي، وغنخليها طيب ونرجع لكم ان شاء الله. الحريره ديالنا طابت. ها هي هاد الوصفه زوينه البنات بالنسبه للترويحه او هاد البرد. صافي دابا ها الحريره طابت، ما نحط لكم الفول كلشي طاب. والله البنات الا خارجه منها واحد الريحه زوينه هكا، حتى وليداتكم اللي عنده عام عطوه نص زليفه بحال هكا. يعني كلشي زوينه. هاد الوصفه زوينه هذه بالاعشاب وبالشحمه ديال الجمال وبالجرجير والبصله والثومه كاع زوينين. ها هي البنات ها الحريره ديالنا الحسوه ديالنا. بحال الحريره كتجي زوينه حتى هي هكا وخفيفه وزوينه وفي نفس الوقت لذيذه. راه كتجي خفيفه، غير شربوها ورقدوا تعرقوا. هذه هي الوصفه ديال هاد الترويحه هذه اللي راه كاينه دابا، ديال هاد المرض هذا اللي راه كاين دابا كلشي كيعاني منه. جربوها البنات وردوا عليا الخبار، راها زوينه كتجي، غير جربوها وبالصحه والراحه. والله يشافي كل مريض، والله يجازيكم بخير، والله يكثر من امثالكم، والله يسهل عليكم. وما تنساوليناش البصيمه، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتعاونونا. الله يعمل سيدي ربي يعاونكم والله يجازيكم بخير. وتحطوها هكا مع التميرات الا عندكم، ما عندكوش التمر حطوها مع الشريحه. فضل الا شربتوا هذه هكا مع الشريحه، حتى الشريحه حتى هي مفيده وزوينه. وكنشكركم بزاف متتابعين صفا وجدان، كنشكركم بزاف والله يجازيكم بخير. وباي باي وبالسلامه عليكم، وكنشكركم بزاف. ولا فيديو قادم ان شاء الله. الوصفات الصحراويه راه غنعطيكم الوصفات الصحراويه ديال الغل، ديال الولاده، ديال البرد، ديال اللي داراها الوالده، اللي مريضه ليها الوالده. المهم كلشي انا غنسول الصحراويه اللي هي امي. كاع الوصفات اللي عطاتوني غنشاركو معكم. وشكرا لكم، بالسلامه عليكم، باي باي عليكم. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو. الله يجازيكم بخير والله يكثر من امثالكم وبالصحه والراحه. جربوا هذه الوصفه على تقليدي، الا راني فايته مجرباها عاد حطيتها عندكم. يلا بالسلامه عليكم.